هنا لما بسأل على الستيتس لازم اكون عارف الفلورين والكلورين جازز، البرومين ليكويد، ايودين وستاتين سوليدز. وطبعا في اكسبشنز في البريدك تيبل لازم اكون حافظها: liquid metal mercury, liquid non-metal bromine, non-metal conduct electricity graphite. Group of metals with low melting, low boiling, low density and soft group 1. يبقى انا الحاجات اللي عندي الاكسبشنز اللي في البريدك تيبل: liquid metal mercury, liquid non-metal bromine, non-metal conduct electricity graphite. Group of metals with low melting, low boiling, low density and soft group 1. فهو بيسال هنا طبعا على الستيت بتاعت الفلورين، فاحنا قلنا اصلا بسبب مع الفلورين والكلورين جازز: برومين ليكويد، ايودين وستاتين سوليدز. فانا هناخد ايه؟ جاز. بعد كده عاوز اكمل الدروينج بتاع الكوفيلنت ما بينهم. فطبعا الفلورين اجي ابص في البريدك تيبل الاقي الفلورين ده جروب 7. 7 يعني فالنسي 1، فيعمل هنا شيرنج ب 1 مع 1، وهشارك بواحد مع واحد. دي يفضل لها كام؟ 6 اهم، وده يفضل معاها 6. بعد كده write the chemical equation for the reaction between sodium and fluorine. الصوديوم Na والفلورين ما اكتبش اف ابدا، داياتوميك. طيب الفورميشن NaF وارجع اعمل بالانس، لكن المهم لازم اكتبها داياتوميك من الاصل. فهنا هحط 2 وهنا 2. بعدين explain why chlorine doesn't react with aqueous sodium fluoride. احنا الرياكتيفيتي بالنسبه للهالوجنز او لجروب 7 كل ما انزل لتحت بتقل. فانا عندي فلورين، كلورين، برومين، ايودين، استاتين. المفروض الفلورين يقدر يجي مكانهم كلهم. فبقول explain why chlorine doesn't react with aqueous sodium fluoride. الكلورين is less reactive than fluorine. يبقى لما اجي اكتب له ايه السبب اقول له because chlorine is less reactive than fluorine، فمش هيقدر يعمل displacement مكانه. والرياكتيفيتي كده في 1 عكس 7. 1 كل ما انزل لتحت الرياكتيفيتي بتزيد، 7 كل ما اطلع لفوق. بعد كده tetrafluoromethane and lead fluoride are fluorides of group 4 elements. Some properties of tetrafluoro جاب لي الاثنين properties بتاعتهم: الميلتنج والبويلنج والكوندكتيفيتي في السوليد والكوندكتيفيتي في الليكويد. فسأل أول حاجة هنا بيقول what is the formula of lead 2 fluoride. لما يقول lead 2 أنا طبعا لما أجي أكتب الفورمولا بعكس كروس. يعني إيه؟ يعني مثلا بقول lead 2 فاجي أكتب أنا تحت الليد 2 وتحت الفلورين جروب 7. أنا أكتب كده lead at valence 2، الفلورين جروب 7 valence 1، وبعدين أعمل كروس مالتيبليكيشن فأكتبها يبقى PbF2، لان كده الفالنسي بتاع الليد هو ال2 والفالنسي بتاع الفلورين هو ال1. بعد كده what type of structure what type of bonding الاول present in tetrafluoromethane. طالما كلهم non metals في بعض يبقى covalent، كلهم 2 non metals. what type of structure does solid lead 2 fluoride metal و non metal have؟ ده ionic. وبعدين ينفع اقول joint ionic وينفع اقول ionic، هي عليها 1 مارك. بس لو كان عليها 2 ماركس كان لازم اقول جوينت ايونيك لاتس. ليه بقى جوينت ايونيك لاتس؟ بمناسبه دي عايز اقولها لكم. يعني لما انا 1 مارك لو انا قلت اي واحده ايونيك بس او جوينت ايونيك لاتس عادي، لكن لو 2 ماركس كنت لازم اقول كده. الايونيك نفسه ممكن الاقي حاجه زي NaCl، الميلتنج بوينت والبوينت بتاعها مش عاليين جروب 1، لكن لما تبقى حاجه عملت لاتس فلاحظ الميلتنج والبويلنج عاليين، فهو جايب لك هنا الميلتنج والبويلنج حاجه عاليه، فاقول عليها جوينت ايونيك لاتس. لان لما بتبقى موجوده على شكل لاتس بتاخد شكل اقوى regular arrangement of alternative positive and negative ions. بس هنا covalent وهنا ionic يمشي الحال عادي على اساس ان عليها 1 مارك. بعد كده explain in terms of attractive force between particles why lead 2 fluoride has much higher melting point than tetrafluoromethane. In your answer refer to the type of attractive force between particles and their relative strengths. في دي لما اجي اوصف هوصف بالطريقه دي اللي انا هكتبها دي. هو انا عندي واحد ايونيك واحد كوفالنت، ففي فرق بين الاثنين في كلمه معينه لازم اقولها.
هو عاوز يفصل الوقت ما بين ايونيك وكوفالنت في الاتراكتيف فورس ما بينهم. فاجي اكتب كده. اول حاجه هو بيقول ليد برومايد اللي هو بي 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 ار 2. ده بيحصل فيه ايه؟ الاتراكتيف فورس between ions لكن اجي بالنسبه للتاني اللي هو تترا فلورو ميثين ده كوفالنت، فالاتراكتيف فورس بتكون في الوقت ده between molecules. ده اول فرق لازم اقوله، هنا لازم اقول كلمه اينز وهنا لازم اقول molecules. زي لما مثلا كنت بتكلم في الايونيك بتوصل ليه وهي مولتن او اكوس عشان عندها فري موفينج اينز. طب في الميتاليك بيوصل ليه؟ عشان عنده فري موفينج الكترونز. هنا نفس الفكره برضه لما اجي اتكلم في ايونيك الاتراكتيف فورس بين الاينز، لكن في الكوفالنت الاتراكتيف فورس بين الموليكيولز. طيب انت قلت كده وضحت الاتراكتيف فورس. طيب معنى كده بقى يبقى مين اقوى في الاسترنس؟ يبقى كده الايونيك stronger than covalent. ايه السبب ان الايونيك stronger than covalent في الوقت ده؟ عشان require more energy to break down يبقى الاصل كده لما انا جيت اوصف يبقى كان في الليد برومايد الاتراكتيف فورس كانت بتوين الاينز، لكن في الميثين تترا فلورايد اللي هو الكوفالنت الاتراكتيف فورس اول بتوين موليكيولز. اي ايونيك اول بتوين اينز واي كوفالنت اول بتوين موليكيولز، وكده يبقى الفورسز اللي هحتاجها هيبقى سترونجر في الايونيك عشان محتاج مور انرجي. مستر بس في الجاينت ما في جاينت كوفالنت ما في حد فيش. اروى كانت بتسالي على انسر ثانيه، قولي اللي انت كاتباها اكتبيها لي وانا اقول لك تنفع كنت برضه ولا. اوكي ممكن اقولها عشان بدل ما اكتبها. يعني كنت كاتبة انه الليد برومايد كان عنده قال ريفير انه للفورسز، فقلت ان electrostatic force attraction مش عارفة ايه between اللي هو alternatively مش عارفة. بس ثانية اجيب الكتاب. المهم يعني لما قال لي انه refer to الاتراكتيف انا قلت electrostatic، والcovalent قلت انه اسمه molecular weak intermolecular force. ستايكومتري. اوكي احنا ما قلناش ستايكومتري فعلا، هنشرحها دلوقتي على البروبلم نفسها. بعد كده بيقول tetrafluoroethane is unsaturated compound with the formula C2F4. Tetrafluoroethane is a monomer used to make the polymer. بعدين بيسأل what is meant by term unsaturated. كلمة unsaturated أقدر أقول contains double bonds أو not all bonds are single. ده معنى كلمة unsaturated، يعني يا إما أقول contain double bond أو not all bonds are single. بعد كده describe a test to show that tetrafluoroethane is unsaturated. طبعا بفرق بين الالكين والالكين بالبرومين ووتر. فإن case of alkane no change والالكين دي colorless، فطبعا هنا هو بيقول unsaturated فاضيف عليه برومين ووتر it changed to colorless. وفي حاجه ثانيه بمناسبه التست ابقى عارف الوان الانديكيتورز، مثال اورنج والفلوفيسالين. والفيزيكال والكيميكال تيست اوف ووتر. الفيزيكال تيست اوف ووتر اللي هو melting point to boiling point 0 و100، وان كان impure هيبقى less than 0 more than 100. الكيميكال تيست ان انا بستخدم anhydrous copper sulfate وanhydrous cobalt chloride. فان كيس اوف anhydrous copper sulfate color change from white to blue وanhydrous copper chloride from blue to pink. ده في الانهيدرous hydrated. لو كان جايبه hydrated وهيسخن اعكس الالوان. فهنا التست اللي انا هستخدمه ايه؟ برومين ووتر، والاحظ ان هو دي colorless عشان هو قال ان هو unsaturated. Draw the structure of a molecule of tetrafluoroethane
show all atoms ماشي and bonds. هو قايل لي الفورمولا بتاعته اصلا اهو C2F4. فاي مونومر باجي ارسمه لازم بكتب C دبل بوند C. فهاجي اكتب كده اهو C دبل بوند C. ادي C2F4 يبقى انا هعمل هنا واحده F 2 3 4. ده المونومر بتاعي. بعد كده tetrafluoroethane can be polymerized to form poly tetrafluoroethane رو 1 repeat unit. عايز 1 repeat unit بس. يبقى اقوم عامل له دي الاجابه بتاعت السؤال ده. هقوم راسم نفس الرسمه ده اهي بس اخليها سنجل بوند اهو اف اف هنا اف اف واعمل بوند بوند بس. ما اكتبش بقى براكت ان. هو طلب 1 ريبيت يونت يعني بس احولها من دبل لسنجل واحط بس لازم احط بوند هنا وبوند هنا. بعد كده the empirical formula. هو كان كاتب C2H4 F4. فلما كان كاتب C2F4 اعمل لها سمبليفاي يبقى CF2. طيب للبوليمر برضه CF2. لاحظوا حاجه عايز اقولها لكم. الامبيريكال فورمولا للمونيمر والبوليمر واحد. لان الامبيريكال بعمل سمبليفاي فالمونيمر ده السمول موليكيول البوليمر دوبليكيت منه فالاثنين لما بسطهم هيتبسطوا للسمبلست فورم. فالامبيريكال فورمولا او المولكيولر الامبيريكال فورمولا للمونيمر او للبوليمر بتكون واحده. انا هنام لو حسيت خلاص واصحى الساعة 6 ان شاء الله. بعد كده I'm barely staying awake. نهار ابيض. بيقول this question about ethanoic acid. Ethanoic acid is manufactured by from methanol and carbon monoxide. The process is done at 200 degrees Celsius and 30 atmospheric pressure. The forward reaction is exothermic. خلينا نركز مع بعض قوي ان هو محدد اهوت ان الرياكشن قال انه exothermic. يعني هو اللي قايل من هنا ان الرياكشن is exothermic اهو. بعدين بيسأل على ايه؟ اهو the reaction is exothermic forward reaction. وخلي بالي ان هو بيقول فورورد ولا باكورد. فهو كاتب الكلام ده الفورورد ده exothermic. عايز الايفكت على الريت والايفكت على الايكوليبريم. خليني الاول ماشي على الريت كله الاول وبعدين بعد كده اروح للايكوليبريم. اعمل اد كاتاليست اعمل انكريز للريت. increase temperature increase للريت. decrease pressure عمل decrease. لكن اي حاجه للريت فاكتور هضيفه increase لما بغض النظر عن الايكوليبريم. يعني ممكن اعمل حاجه تزود ريت وتقلل ييلد ماليش دعوه. الريت حاجه والايكوليبريم حاجه. هنا فاكتورز افكتنج ايكوليبريم. كاتاليست نو تشينج ما ياثرش. temperature هو الاكزيثيرميك فلو زودت temperature هيمشي باكورد يبقى اليلد هنا decrease. طيب decrease pressure هنا كان عندي اصلا 2 مولز وهنا 1 مول فلو زودت كان هيمشي من 2 لل 1. طب هو هيقلل هيمشي باكورد يبقى هيحصل برضه decrease. بعد كده how would you show that the aqueous solution of ethanoic acid without using an indicator or measuring pH. عايز يعرف ان الايثانويك اسيد ده is an acid من غير ما يستخدم الانديكيتور او الميجرنج pH. طبعا الاسيد عندي انا عارف انه بيتفاعل مع ميتال او ميتال اوكسايد او ميتال هيدروكسيد او ميتال كربونات. افعله مع اي واحد. افعله مع ميتال ويفضل طبعا ميتال او ميتال كربونات عشان بس يكون اكتيف ميتال يعني حاجه اعلى من الاتش علشان يطلع لي هيدروجين يطلع لي كربون دايوكسيد. يبقى هنا فكاتب بقى ايه؟ عاوز مني يعرف الرياجنت وطالب الاكسبكتد اوبزرفيشن والكيميكال ايكويشن. انا قدامي حلين اقدر احل بيهم دلوقتي يا اما فاعل مع اكتيف ميتال يا اما فاعل مع ميتال كربونات. انا هكتب لكم طريقتين كده كده الاثنين صح. يعني ممكن اقول اكتيف ميتال واحدد واحد مثلا. يعني مثلا ممكن افعله مثلا مع مغنيسيوم فور اكزامبل افعله مع كالسيوم افعله مع بوتاسيوم اي حاجه من دي اختار اي واحد. يا اما افعله مثلا مع اي حاجه من دول كربونات مثلا صوديوم كربونات اي حاجه من دي. يبقى افعله مع اكتيف ميتال يا اما مع ميتال كربونات.
طيب الاوبزرفيشن في الاثنين سواء ده او ده يطلع بابلز او فيزنج او افرفيزنس، اي حاجه من دي صح. او البابلز فيزنج افرفيزنس دي صح. بعدين عايز نكتب الايكويشن. لو انا مثلا كنت كاتب ايثانويك اسيد اهو CH3COOH، مثلا لو خدته مع مغنيسيوم هيعمل ايه؟ هيبقى CH3COO by 2 Mg plus H2. بس كده. طب ينفع كنت اكتبها مثلا بالكربونات، كان هيطلع سولت ووتر وكربون دايوكسيد، هي مفيش مشكله. نمبر بي تاني اهي، هو بيقول هنا عاوز يتاكد ايثانويك اسيد ده، يقول اذا ان اسيد without using indicator او بي اتش، ما اقدرش اقولها بالبي اتش ولا بالانديكيتور. فالاسيد بيتفاعل مع ميتل او ميتل اوكسايد او ميتل هيدروكسايد او ميتل كربونات، اي واحد من الاربعه، فناخده مع ميتل او ميتل كربونات. ميتل او ميتل كربونات ليه؟ علشان يطلع جاز. فهستخدم هنا، لو استخدمته مع ميتل بيطلع هيدروجين، لو استخدمته مع ميتل كربونات هيطلع كربون دايوكسيد، فهستخدمه مع اي واحد من الاثنين. والاحظ انه بيطلع بابلز، واكتب الايكويشن اللي انا اقولها. لو قلت اكتف ميتل اكتب الميتل، لو قلت ميتل كربونات كنت افعله مع الكربونات. لو مع ميتل هيطلع سولت وهيدروجين، اورجانيك سولت وهيدروجين. لكن لو كان ميتل كربونات كان سولت ووتر وكربون دايوكسيد. غير البابلز في عندنا اوبزرفيشن، قلنا ينفع اقول بابلز، ينفع اقول فيزنج، ينفع اقول ايفرفيجنس. ده اللي اقدر اقوله في حاجه زي كده، دي اوبزرفيشن اللي قدرت اشوفها. بعد كده ethanoic acid is a weak acid was meant by term acid يعني بروتون دونر. طيب هنا described ايه اهو as weak acid يعني ايه؟ او له partially ionized. يبقى انا اجي في الاولى هنا معنى كلمه acid بس يعني بروتون دونر. طيب weak يعني ايه؟ partially ionized. بعد كده قال لي ethanoic acid react with methanol to form ester. عايز الكونديشنز عشان اكون استر. دايما الكونديشنز اللي بضيفها عشان اعمل استر لازم بعمل هيتنج وبستخدم كاتاليست كونسنتريت سلفوريك اسيد بالتحديد. يعني هنا هستخدم هيت وكونسنتريتد H2SO4. وعلى فكره بمناسبه الكونديشنز دي، لما كنت بستخدم ايثين وبضيف عليه ووتر عشان اكون ايثانول، كنا بنستخدم هنا تمبريتشر وكاتاليست. والكاتاليست اللي كنت بستخدمه هنا كان بيكون عندي فوسفوريك اسيد. دي برضو بالنسبه للايه؟ للكونديشنز. فهنا بقى بستخدم هيت وكونسنتريت سلفوريك اسيد. بعد كده بيقول draws a structure of esters formed when ethanoic acid react with methanol. اجي ببساطه شديده، هو جايب ايثانويك اسيد، لو تعرف تعملها على طول اعمل على طول، لو مش عارف تعملها على طول استنتجها من الاسيد والالكحول. يعني في ناس تقدر تكتبها على طول، وفي واحد يقول لك لا انا مش عارف اكتبها الا بكتب الاثنين الاسيد والالكحول. ماشي، لو عاوز تكتب بالاسيد والالكحول هتكتب كده CH3COOH بلس C2H5OH. لا هو عايز ميثانول هنا CH3OH على طول، واجي اشيل من هنا الاتش ومن هنا الاو اتش، فيبقى هنا CH3COO CH3. ده الاستر. هو عايز بقى الاستراكشر بتاعه، مش عايز الايكويشن دي اصلا في حاجه. هكتب الاستراكشر بتاعه ازاي اهو، واكتب دول اتشز. طيب عاوز النيم بتاعه هنا اول اقلبها ايل والاويك 8 واقول ايل 8 يبقى ميثايل ايثانويت. ميثايل ايثانويت. طب وبعد كده عايز الايزومر بتاعه، اعكس اخليها ايثايل ميثانويت. يبقى كده انا جبت الاستر وجبت الايزومر بتاعه، عكست الاسم.
السؤال اللي بعد كده جايب titanium is extracted from ores called tiles ماشي is impure of titanium oxide TiO2 وكتب لي الايكويشنز. بعد كده قال لي gas titanium chloride reduced is condensed into the liquid state. بعد كده the titanium chloride is then separated from liquid impurities. Suggests the name of by the process by which titanium chloride could be separated from the liquid impurities. طبعا هنا طالما ان هو اتكلم على حاجه فيها different boiling points يبقى هستخدم هنا fraction distillation. بعدين قال carbon monoxide is also produced in a reaction. Why should carbon monoxide not be released in the atmosphere؟ عشان الكربون مونوكسيد توكسيك، واحنا قلنا الكلام ده في الهارمفول جاز. بالنسبه بقى هنا للكالكوليشنز calculate the volume of chlorine gas at room temperature and pressure that react completely with 400 gram of TiO2 using following steps. اولا عشان احنا ما اتكلمناش عن المولز، بالنسبه لطريقه الايكويشنز اللي حاجه زي كده بنحلها ازاي؟ المفروض بيبقى عندي 3 ستيبس ثابتين بحل بيهم المولز. هنروح نقول هنت كده عن المولز ونرجع نحل المساله دي. في المولز اول حاجه لازم اكون عارفها ان الماس اوف 1 مول، لما اشوف كلمه ماس اوف 1 مول اعرف معناها ان دي ام ار. معنى كلمه ماس اوف 1 مول يعني ام ار. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه ابدا احل اي مساله ان انا بحسب اول ستيب بعملها النمبر اوف مولز. دي اول ستيب بعملها. ودي بتيجي ازاي؟ لو لقيت ماس اخده على الام ار، والام ار ده انا بجيبه من البريدك تيبل. لو لقيت concentration وفوليوم احول الفوليوم ديسيمتر كيوب، يعني لو كان موجود بالسنتيمتر كيوب او الملي لتر اخده اوفر 1000 عشان يتحول ديسيمتر كيوب. وده بيكون دايما في حاله السوليد هنا، وده بيكون دايما في حاله الليكويد. وبعدين في الجاز فوليوم ديسيمتر كيوب على 24 وده بيكون ات ار تي بي. فهلاقي في الاول هو عاطيني اي جيفن ماس اخده على ام ار، فوليوم ات ار تي بي اخده على 24، كونسنتريشن وفوليوم اخدهم ملتبلاي بعض بس اتاكد ان الفوليوم ده ديسيمتر كيوب. دي اول ستيب هعملها. تاني ستيب بجيب مول ريشيو. مول ريشيو ازاي؟ يعني مثلا N2 plus 3H2 gives 2NH3. هنا 1 مول وهنا gives 2 مولز. فلما طلعت دي انا 4 مولز يبقى هطلع دي بكام؟ يبقى 8 مولز. كروس مالتيبليكيشن. يبقى دايما هيديني جيفن عن ده ويسالني عن ده. يعني دايما في كل الاحوال يديك جيفن عن واحد وليه يسال عليه واحد تاني. فالاولاني ده بتجيبه ازاي؟ بالريشيو الاولانيه اللي هي المولز الاساسيه، ده ماس على ام ار او فوليوم على 24 او كونسنتريشن ملتبلاي فوليوم. دي اول ستيب بعملها. تاني ستيب هو طالب حاجه هنا، اقوم جايب مول ريشيو. هنا كان 1 مول الاصليه مثلا من الايكويشن اهي بتدي 2 مولز. طيب لما 1 مول بتدي 2 مولز يبقى الفور مثلا جيفز كام؟ كروس مالتيبليكيشن. تالت ستيب تاخد المولز اللي انت جبتها اللي هي الجديده ده اهي، تاخدها بقى ملتبلاي ام ار لو كنت هتجيب ماس اهو، ملتبلاي ام ار اجيب الماس، ملتبلاي 24 لو كنت هتجيب فوليوم ات ار تي بي، اوفر كونسنتريشن لو كنت هجيب فوليوم ديسيمتر كيوب، اوفر فوليوم ديسيمتر كيوب لو كنت هجيب كونسنتريشن. يبقى انا هعوض بقى من هنا الستيب اللي بعدها، جبت المولز وعايز اجيب منها بقى الماس ولا اجيب الفوليوم ولا اجيب كونسنتريشن ولا اجيب فوليوم. دي الثلاثه ستيب ورا بعض بنفس الطريقه، كل المسائل بالطريقه دي. يبقى اول ما حاجه طبعا في عندنا مساله ثانيه بتاعت الامبيريكال والمولكيولار فورمولا، دي طريقه ثانيه او نظام ثاني في الحل، وان انا ازاي اعرف الحاجه اللي عندي ليميتد ولا اكسس. دي الثلاث انواع المولز كلها. فيبقى هنا في الطريقه دي اول حاجه نمبر اوف مولز اجيبها مثلا على ام ار او فوليوم على 24 او كونستيتيوشن فوليوم، جبتها خلاص. بعد كده يسالني على واحد ثاني اقوم جايب مول ريشيو، جبت المولز بتاعه، اخد المولز الجديده بتاعته، يسال بقى عايز ايه؟ ماس منها ولا
فوليوم ات ار تي بي ولا كونسنتريشن ولا فوليوم اعوض بيه. تعالوا نروح نشوف كده المساله اللي انا هنحلها دي على نفس الطريقه. هنا calculate the volume of chlorine gas at room temperature or pressure that react completely with 400 gram of TiO2. اجي ابص دايما بالحاجه اللي بيداني جيفن. يعني هو جايب ايه؟ جايب هنا ماس، فلما اجي اعوض يبقى اخد ماس على ام ار. يعني دايما ابص الاول هو عاطيني ماس ولا جايب فوليوم ولا جايب كونسنتريشن وفوليوم، ده دايما اللي اعوض بيه. فلقيته هنا جايب ماس، اخد خلاص يبقى انا هاخد الماس على ام ار. فقام سالني اول حاجه كالكوليت نمبر اوف مولز بتاع الريليتيف مولكيولار فورمولا بتاع التي اي او 2. احسب التي اي او 2، التي اي ب 48 والاوب 16 تايمز 2 يبقى كده 32 يبقى كده 80. يبقى هنا ده 80. بعد كده عاوز النمبر اوف مولز، اقوم واخد الماس ال 400 اوفر الام ار اللي انا لسه جايبه فيطلع 5، يبقى هنا 5 مولز. طيب determine number of moles بتاع الكلورين، اجي هنا الريشيوز، هنا 1 مول gives 2 مولز والرقم اللي قبل الكومباوند. طب انا لسه مطلع دي ب 5 يبقى دي تطلع بكام؟ كروس مالتيبليكيشن يبقى تطلع ب 10. طب بعد كده عايز الفوليوم ات ار تي بي، هو لسه قايل لي فوق ان هي كانت ار تي بي ات روم تمبريتشر وبريشر. اقوم واخد ال 10 ملتبلاي 24 يبقى 240 ديسيمتر كيوب بس. يبقى انا كل اللي عملته هنا كان جايب لي ماس خدته على ام ار، جبت المولز، عايز المولز اللي بعده قمت واخد ريشيوز جبت المولز الجديد، بعد كده عايز منه فوليوم ات ار تي بي خدت المولز الجديد ده ملتبلاي 24. الايكويشنز بتاعتنا والبروبلمز اللي بنحلها تعتبر اسطمبه واحده كلها ستاندرد. بعد كده عايز بالانس كيميكال ايكويشن. اشوف عندي هنا كان جايب هنا تي اي سي ال 4، التي اي طلعت تي اي، السي ال 4 هنا 2 يبقى اضطر احط هنا 2، طب الام جي بقت 2 يبقى احط هنا 2، ما فيهاش اي مشكله. Titanium chloride can be reacted with sodium instead of magnesium. The reaction between titanium chloride and sodium is similar to the reaction between titanium chloride and magnesium. Write balance chemical equation for the reaction between titanium chloride and sodium. بيقول لك يعني اعمل الايكويشن ده اهي بنفس طريقتي اللي فوق بالظبط. بس هو المره دي عايز يعمل الرياكشن بين مين ومين؟ تيتانيوم كلورايد ومع صوديوم. يعني هنا تي اي سي ال 4 اللي هو كان كاتبها هي اهو، اجي كده تي اي سي ال 4، بس بدل ما كان واخد مغنيسيوم قال لك اعملها مع صوديوم يبقى معلومه مع ان ايه، وقال لي بنفس الطريقه يعني هتطلع لي تي اي برضو وان اي سي ال واعمل بالانس. السي ال هنا 4 يبقى اضطر احط هنا 4، بقت 4 ان اي يبقى احط هنا 4، التي اي هنا تي اي. Suggest a wise reaction between titanium chloride and magnesium is done in an atmosphere of argon and not in air. تم ليه في ارجون؟ عشان الارجون ده نوبل جاز او انرت جاز او ان رياكتيف، لان المغنيسيوم بيرن ان اير. يعني ما كنتش اعرف اعمل ده في وسط الاير العادي لان كان هيعمل المغنيسيوم يعمل بيرنينج، لكن هنا استخدمه في وجود انرت جاز او نوبل جاز ان رياكتيف. بعد كده نمبر دي after titanium chloride is heated with magnesium, the unreacted magnesium is removed by adding an excess dilute hydrochloric acid to the mixture. The dilute hydrochloric acid is also dissolved in magnesium chloride. The dilute hydrochloric acid doesn't react with titanium or dissolve in it. Give two observation and write chemical equations for the reactions that occur when dilute hydrochloric acid with magnesium. يعني انا دلوقتي قبل ما اكتب الاوبزرفيشنز اكتب الايكويشن عشان افهم اللي حصل ايه. نيجي نبص على الايكويشن نفسها وبيقول reaction between اهو when occurs when equation for the reaction between hydrochloric acid ومغنيسيوم. يعني هنا مغنيسيوم
مع هيدروكلوريك اسيد، فطبعا ده مونو داي فيبقى مغنيسيوم كلورايد NgCl2 بلس H2، واعمل بعد كده بالانس هنا 2، فتطلع جاز. يبقى اللي انا شفته ايه؟ شفت بابلز او فيزنج او ايفرفيزنس، اي واحده من دول. الحاجه الثانيه ان المغنيسيوم كده ديزولف او ديسابير، ده اللي انا شفته كده دلوقتي. لا هو ما ينفعش اكتب ان الكالر بتاع الصوديوم تشينج تو وايت، لان هو هنا بيسال بيقول عايز تو observation of the reaction between كذا وكذا، ما قالش ان انا لما اعمل replacing، فهنا هضطر اكتب على المكتوب قدامي بس. بعد كده titanium doesn't react with dilute hydrochloric acid or dissolve in it. Suggest ليه why titanium doesn't react. طبعا في الوقت ده معنى انه ما قدرش يتفاعل. احنا في لسه الاول دبل اي الاول name the process that used to separate titanium from the mixture after the magnesium had been removed. يبقى كده هستخدم filtration. طالما حاجه ما بتدوبش في الوقت ده يبقى هستخدم filtration. بعد كده titanium doesn't react ليه مع hydrochloric acid؟ عشان التيتانيوم ده less reactive than hydrogen. معنى ما قدرش يتفاعل معاه يبقى less reactive عنه. Mg disappear ينفع برضه صح؟ مفيش مشكله. يبقى هنا بالنسبه لنا اللي احنا قلناه بالنسبه للتريبل اي، قلنا هنقول عشان التيتانيوم is less reactive than hydrogen. بعد كده في نمبر E يقول magnesium cannot be produced by electrolysis of aqueous magnesium chloride using inert electrodes. Name the product formed at negative electrode during electrolysis of aqueous magnesium chloride. اما اجي اعمل aqueous magnesium chloride اهو، ادي magnesium chloride ده اكتيف ميتال، الووتر هنا هنكتبها HOH، اكتيف ما يطلعش الالكترودز فيبقى مغنيسيوم هيدروكسيد ده الالكترولايت ومعاه هيدروجين والكلورين، البوزيتيف والنيجاتيف، البوزيتيف هيروح للنيجاتيف والنيجاتيف هيروح للبوزيتيف. هو بيقول نيم ذا برودكت فورمد ات نيجاتيف الكترودز، اللي هيتكون عند النيجاتيف هيتكون مين؟ يبقى هيدروجين جاس. Suggest how magnesium can be produced from magnesium chloride by electrolysis. طبعا انا لو عايز اجيب مغنيسيوم بقى وهو اكتيف ميتال مفيش قدامي غير طريقه واحده، ان انا اخليه مولتن. ما ينفعش استخدمه كاكوس ابدا، لان لو استخدمته اكوس يطلع عايز الكترولايت. يبقى الحل بالنسبه لي ان انا اعمل ايه؟ هيت انتل مولتن. يعني هنا لو عايز ده الحل ان انا احصل ازاي بقى على مغنيسيوم؟ هيت انتل مولتن. لما اسخنه بس يعني لو كان مثلا مغنيسيوم كلورايد مولتن هيبقى البوزيتيف يروح للنيجاتيف والنيجاتيف يروح للبوزيتيف، يبقى انا قدرت اجيب كده المغنيسيوم. لكن هو اكوس ما اقدرش احصل عليه، هيطلع هاتش. بعد كده السؤال نمبر 6 بيقول this question is about transition elements. Transition elements are harder and stronger than group 1. بعد كده describe two difference or other difference in physical properties. وقلت لازم احدد وافرق ان بيتكلم على physical ولا chemical، دي مهمه جدا. physical properties between transition وجروب 1. الترانزيشن طبعا هيبقى عندهم ايه؟ higher في الميلتنج والبويلنج والدنسيتي، وهاردر هو حدد هو من فوق ان قال ان هي هاردر فما اكتبهاش، والميلتنج والبويلنج ما اكتبهمش نقطتين، اكتبهم نقطه واحده، يبقى عندهم higher melting وبويلنج وhigher density. ده transition. حاجه ثانيه بيقول state one physical property of transition element is similar to group 1. طبعا الاثنين ميتال زي بعض يبقى الكوندكتيفيتي good conductor of electricity، او الاثنين ميلابل زي بعض. بعد كده state two chemical properties of transition. الترانزيشن طبعا قلنا used as a catalyst، عندهم more than one valency، form a colored compound، كل دي properties للترانزيشن. Cobalt is a transition element. Anhydrous cobalt chloride اللي احنا اتكلمنا عليهم من شويه، anhydrous copper sulfate وanhydrous cobalt chloride. قلنا anhydrous copper sulfate from white to blue anhydrous cobalt chloride from blue to pink. وقلت تكير ان انا بتكلم دلوقتي على anhydrous، لو جايب hydrated اعكس الالوان. فبتكلم دلوقتي عن anhydrous cobalt chloride from blue to pink.
لكن لو كان جابها هايدريتد وبيسخنها كان نعكس اللون بينك لبلو. لكن هنا anhydrous فاقول blue to pink. Iron is a transition element which two substances react with iron to form rust. طبعا الراستنج محتاج حاجتين water واكسجين. Which metal is used to galvanize iron؟ نعمل له galvanizing مع الزنك. Number F بيقول the hull of ship is made from steel, mainly iron. Metal blocks are placed on the ship hull to prevent rusting. Use your knowledge of reactivity series to explain why magnesium is suitable to use as metal blocks وcopper is not suitable to use as metal blocks. ده اللي كنت شرحت لكم من شويه في sacrificial protection. قلت لازم استخدم حاجه more active زي الميتال اللي انا هضيفه. فهنا ينفع للمغنيسيوم اقول له عشان is more reactive than iron. طب وليه ما ينفعش الكبر؟ اقول له عشان less reactive than iron. Rust contains iron oxide. Phosphoric acid can be used to remove rust from an iron object and prevent further rusting. Write chemical equation for the reaction between iron oxide and phosphoric acid to form iron phosphate and water. هو كده حدد لي اصلا البرودكت اللي عندي، بس انا لازم وانا بكتب اي equations اخلي بالي من الفالنسز. يعني ايه؟ يعني هو دلوقتي قال iron oxide يعني Fe2O3. ما اكتبلوش بقى iron اكتب Fe3، لا بالعكس بيبدلوا مع بعض. بلس فوسفوريك اسيد H3PO4 دي من الفوسفات اللي كنا اتكلمنا عليها من شويه. المفروض قال لي to form iron 3 phosphate. iron 3 اللي هو FeBO4 التلاته تراي زي بعض فتبقى FeBO4 على طول. قال لي ووتر وارجع اعمل بالانس. البالانس هنا Fe2 فراح احط هنا 2. البي 4 كده بقت 2 هضطر احط هنا 2. الاتش هنا 6 هضطر احط هنا 3. كده تعتبر بالانس. Iron 3 phosphate is an insoluble salt. Suggest how the formation of iron 3 phosphate prevent further rusting. طبعا معنى ان هو حاجه ما تعملش راست يبقى هو بيعمل هنا نظام بارير. ازاي؟ اقول له هنا يبقى iron 3 phosphate acts as barriers which prevent contact with iron and water or air. يعني هنا معنى ان هو هيمنع راست يبقى لازم هيمنع عن الايرن حاجه من الاثنين، لان الراستنج محتاج قلنا ووتر واكسجين. فلو اديته ووتر بس من غير اكسجين او اكسجين من غير ووتر ما يحصلش راست. فازاي قدر يمنع؟ ان هو في الوقت عمل زي نظام باريرز ان هو لاير معينه تحجز الاثنين عن بعض. يبقى منع الايرن من الرياكشن مع اير او ووتر. ده خلص الامتحان. لسه بس الجزء بتاع الامبيريكال والمولكيولر فورمولا هشرحها لكم دلوقتي، والبرسنتج ييلد هي والليميتد والاكسس هنقولها دلوقتي على طول. ونقول بقى اخر هنتس بسيطه ان شاء الله للامتحان ان احنا ازاي نتعامل مع الامتحان نفسه كوقت. هو هيفصل دلوقتي وهنرجع برضه نخش تاني. نقول بس ان شاء الله تعاملنا مع الورقه ازاي، ونتكلم على الامبيريكال والمولكيولر فورمولا والبرسنتج ييلد. تمام. اي حد محتاج الامتحان نفسه بتاع فبراير مارش ماشي ابعتوا له. حاضر. طيب تعالوا بقى نروح نشرح الجزء الثاني اللي بقول عليه الامبيريكال والمولكيولر والبرسنتج ييلد.